فرمان الحاضر فيكن يعلم الغيب. هدول المصاري حق بهدلتك. يا رب يكون مع أولادي. سامحني يا الله، في شي جواتي عم يخنقني. انت بتعرف انه قلبي بعمره ما كان معبى غل وحقد. انتهت السيرة.